نزلات البرد والزكام أسبابها وإزاي نعالجها. قبل ما نبدأ الفيديو يا ريت تشترك في القناة وتدوس إعجاب عشان الفيديو يوصل لأكبر عدد من الناس. يا ريت تسيب تعليقاتك وأسئلتك واقتراحاتك للقناة. يلا بينا نبدأ موضوعنا. انخفاض درجة الحرارة وتغيير الجو بتعرض كتير من الناس لنزلات البرد والزكام والتهاب الجيوب الأنفية. نزلات البرد غالبا بتكون نتيجة عدوى فيروسية ما ينفعش معاها الأدوية التقليدية ولا تعالج بالمضادات الحيوية، ومدتها في الغالب بيكون 10 أيام كاملة. لكن في احتياطات وتدابير منزلية بنعملها للتقليل من حدة دور البرد. يلا بينا نشوف بنعمل ايه. طبعا الأساس في تكرار الإصابات بالبرد هو التعرض المستمر ليها أيام البرد وانخفاض درجة الحرارة. مخالطة الأشخاص المصابين مع قلة المناعة وقلة النوم، الإجهاد، ضعف التغذية، كل دي حاجات بتخلي الإنسان معرض لنزلات البرد أكتر من غيره. صار إزاي نزلات البرد؟ الفيروسات بتصيب الأنف والمجاري التنفسية، بتعمل التهاب، ومن هنا بيحصل الزكام والسيلان. طبعا زي ما احنا عارفين بنجمل الأعراض في حاجات زي السعال، السيلان، العطس، الصداع، الإرهاق الشديد، ارتفاع درجة الحرارة. خطة العلاج الأساسية والصحيحة تعتمد على مقاومة الجسم ورفع المناعة. معظم الأدوية زي المضادات الحيوية واللقاحات في الحقيقة فاشلة وغير مجدية في علاج نزلات البرد الفيروسية. نعمل مع دور البرد ازاي؟ لو في ارتفاع في درجة الحرارة بنعمل كمادات وبتشرب سوائل كتير لخفضها. لو درجة الحرارة عالية ومش مسيطر عليها بالكمادات والسوائل، عندنا أفضل خافض حرارة وهو الباراسيتامول بحسب العمر والوزن. أكثر الحاجات فاعلية البخاخات وأقراص مطهرات الحلق الطبية. دي عبارة عن مطهرات موضعية قاتلة للميكروبات بأنواعها وأولها الفيروسات، وبيكون مفعولها مباشر وسريع وبتأثر جدا من فترة التعب مع التدابير الأخرى. برضو معنا كثرة المشروبات الساخنة، الشاي بالليمون، الليمون الدافئ مع العسل، برضو معانا الليمون مع النعناع والعسل، شاي البابونج، كل دي مشروبات مفيدة لنزلات البرد. الزنجبيل مضاد للالتهابات، يقلل الآلام، مفيد لنزلات البرد ويرفع المناعة. محتاجين مضاد فيروسي شامل وفعال من الطبيعة. طالما التوم موجود يبقى ما تدورش، 2 فص توم تقطعهم وتاكلهم كل يوم أفضل مضاد فيروسي ورافع مناعة من الطبيعة على الإطلاق. ولا تنسى البصل من قديم الزمان، والبصل معروف إنه مضاد للالتهاب والفيروسات ونزلات البرد، جامد ومفيد جدا جدا. استنشاق أملاح البحر، استنشاق بخار البابونج، استنشاق بخار النعناع، غسل الأنف بالماء المالح، الغرغرة أيضا بالماء المالح، مفيد جدا جدا للسعال والزكام. في النهاية لو الفيديو عجبك يا ريت تدوس لايك وتعمل اشتراك وتشارك الفيديو عشان يوصل لأكبر عدد ممكن من الناس. شكرا للمتابعة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.